أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن عزيز هيفا محرمة؟ هيفا سري صلاه هجرية. ده محرمة رجع عاشوراية يعني رجع ده محرمة جرت غوتن عاشورا هيفا محرمة في عليه الصلاة والسلام زحف أنم داية أنم داية رجعة رجع توصية يا مبارك مباركته وها أمرك. أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل بج أفضل روجيا بشت رمضان روجيا هيفا محرمية أفضل نميجا بشتي نميجا فرس نميجا شابا تهجدة بغنبر الله عليه الصلاة والسلام وقتش مكة مكرمة هجرت كريم مدينة منورة بغنبر خدای روجا عاشورة يهودين مدينة روجي بسيارة شو هكير؟ تيا خيره هن يهوديا وها جوابا ويدا. جوف مباركة. في بني إسرائيلش نياريخوا خوا خلاص بنا نجاد بنا موسى عليه السلام في روجي روجي دا. دا عليه الصلاة والسلام قود أنا أحق بموسى منكم. قو هو هوا لا يقتني موسى ما أستيت نزكي موسى ما وتوسيا وتوصيه في رجال حتى رمضان واجب بي بشتي هيفا رمضان فرض بلسر أمتي بشتي هنگه پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام قو إنسان بفي رجع عاشوراء هيفا محرمي بلا روجي بكري إنسان بفي بلا بفترة يعني بفي بلا بكري يعني بفي بلا نجري يعني سنة لپیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام گرتية و توصيح گرتنا ويكرية سنة ودرق أمتي اف روجة عاشوراء گرتية هيفا محرمي ده روجي گرتينة در حق فاضلتا رجع عاشوراء دا پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام وها امر تكيم صيام عاشوراء اني احتسب على الله ان يكفر السنة التي قبله بجي انسان رجع عاشوراء رجي بگره اش خداي خب هفيمة اس امتلمة صلاة بيشيا تعالى جنهي بغفرينه يعني صلاة بوري خده تعالى بده خاطره رجع عاشوراء نخوا امتي ده نكيجا بشتي ايوا رمضان واجب جبي فرض جبي ديسا رجع عاشوراء هاتيا جتن پیغمبري خدا عليه الصلاه والسلام اونم داي ايه توصيه كريا لبلي اف توصيه جكريا گوتيا بلا بنزر لگا ما بيهوديا و نچيب روجك دي املي زيده بكي حديث جا خدا گوتيا صومو يوم عاشوراء وخالفوا فيه اليهود صومو قبله يوما او بعده يوما گوتيا رجع شوية روجي بيجن لبلي مخالفية يهوديا بيجن شو مخالفية وابيجن يان روجي بيش يا عشرة بيجن يان روجي بيش تيبه يعني نهي محرمة دهي محرمة يان يعني جد محرمة يالذي محرمة إنسان جيب روجي بيجن أف سنة أبي عليه الصلاة والسلام جهتينا أو خير أبي عليه الصلاة والسلام جوتي دست خفتين إن شاء الله إيصال روجا عشرة روجا شنبية يعني رجاء إني وشنبي يعني مروف رجى بقرا يعني جه شنبي وإكشن بمروف رجى أفخيرا بعمر عليه الصلاة والسلام قوتي إن شاء الله مروف نائل وآخر مروف سنة بعمر رجى عليه الصلاة والسلام ويبجه بينا خدائت على بك النصيب ما إن شاء الله روجين محرمة روجين عشرة بك النصيب ما وش مقبول بك إن شاء الله آمين